أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. الحمد لله، صلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه، ثم أما بعد. فيقول الإمام أبو محمد البغوي رحمه الله في قوله تعالى: وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. قال ابن عباس: عمله وما قدر عليه، فهو ملازمه أينما كان. وقال الكلبي ومقاتل: خيره وشره معه لا يفارقه حتى يحاسب به. وقال الحسن: يمنه وشؤمه. وعن مجاهد: ما من مولود إلا وفي عنقه ورقة مكتوب فيها شقي أو سعيد. وقال أهل المعاني: أراد بالطائر ما قضى الله عليه أنه عامله وما هو صائر إليه من سعادة أو شقاوة. وسمى طائر على عادة العرب فيما كانت تتفاءل، وسمي طائر على عادة العرب فيما كانت تتفاءل وتتشائم به من سوانح الطير وبوارحها. وقال أبو عبيدة والقتيبي: أراد بالطائر حظه من الخير والشر، من قولهم: طار سهم فلان بكذا. وخص العنق من بين سائر الأعضاء لأنه موضع القلائد والأطواق وغيرهما مما يزين أو يشين. فجرى على كلام العرب بتشبيه الأشياء اللازمة إلى الأعناق. ونخرج له، يقول تعالى: ونحن نخرج له يوم القيامة كتابا. وقرأ الحسن ومجاهد ويعقوب: ويخرج له بفتح الياء وضم الراء، معناه ويخرج له الطائر يوم القيامة كتابا. وقرأ أبو جعفر: يخرج بالياء وضمها وفتح الراء. يلقاه قرأ ابن عامر وأبو جعفر: يلقاه بضم الياء وفتح اللام وتشديد القاف، يعني يلقى الإنسان ذلك الكتاب أي يؤتاه. وقرأ الباقون بفتح الياء وخفيفة القاف أي يراه منشورا. وفي الآثار أن الله تعالى يأمر الملك بطي الصحيفة إذا تم عمر العبد فلا تنشر إلى يوم القيامة. ثم قال جل وعلا: اقرأ كتابك، أي يقال له اقرأ كتابك. قوله تعالى: كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا محاسبا. قال الحسن: لقد عدل عليك من جعلك حسيب نفسك. وقال قتادة: سيقرأ يومئذ من لم يكن قارئا في الدنيا. ثم قال جل وعلا: من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه لها ثوابه، ومن ضل فإنما يضل عليها لأن عليها عقابه، ولا تزر وازرة وزر أخرى، أي لا تحمل حاملة حمل أخرى من الآثام
أي لا يؤخذ أحد بذنب أحد. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، إقامة للحجة وقطعا للعذر. وفيه دليل على أن ما وجب بالسمع لا بالعقل. ثم قال جل وعلا: وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها. قرأ مجاهد: أمرنا بالتشديد، أي سلطنا شرارها فعصوا. وقرأ الحسن وقتادة ويعقوب: آمرنا بالمد، أي أكثرنا. وقرأ الباقون مقصورا مخففا، أي أمرناهم بالطاعة فعصوا. ويحتمل أن يكون معناه جعلناهم أمراء، ويحتمل أن تكون بمعنى أكثرنا، يقال أمرهم الله أي كثرهم الله. وفي الحديث: خير المال مهرة مأمورة، أي كثيرة النسل. ويقال منه: أمر القوم يأمرون أمرا إذا كثروا، وليس من الأمر بمعنى الفعل، فإن الله لا يأمر بالفحشاء. واختار أبو عبيدة قراءة العامة، وقال: لأن المعنى الثلاثة تجتمع فيها، يعني الأمر، لأن المعاني الثلاثة تجتمع فيها، يعني الأمر والإمارة والكثرة. مترفيها منعميها وأغنياءها، ففسقوا فيها فحق عليها القول، وجب عليها العقاب، فدمرناها تدميرا، أي خربناها وأهلكنا من فيها. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي أنبأنا أحمد بن عبد الله النعيمي حدثنا محمد بن يوسف حدثنا محمد بن إسماعيل البخاري حدثنا يحيى بن بكر حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير أن زينب بنت أبي سلمة حدثته عن أم حبيبة بنت أبي سفيان عن زينب بنت جحش أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها فزعا وهو يقول: لا إله إلا الله، ويل للعرب من شر قد اقترب. فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذه، وحلق بأصبعيه الإبهام والتي تليها. قالت زينب: فقلت: يا رسول الله، أنهلك وفينا الصالحون؟ قال: نعم، إذا كثر الخبث. ثم قال جل وعلا: وكم أهلكنا من القرون المكذبة من بعد نوح يخوف كفار مكة، وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. قال عبد الله بن أبي أوفى: القرن 120 سنة، فبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم في أول قرن، وكان في آخره يزيد بن معاوية، وقيل 100 سنة. وروي عن محمد بن القاسم عن عبد الله بن بشر المازني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وضع يده على رأسه وقال: سيعيش هذا الغلام قرنا. قال محمد بن القاسم: فما زلنا نعد له حتى تم له 100 سنة ثم مات. قال الكلبي: القرن 80 سنة، وقيل 40 سنة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى: وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه، ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. لما كان التطير من طبيعة الإنسان من القدم، كما ذكر الله عز وجل من قصة قوم صالح ثمود، حين قالوا لصالح عليه السلام: قالوا اطيرنا بك وبمن معك، قال: طائركم عند الله، بل أنتم قوم تفتنون. وقال أيضا في سورة ياسين عن أصحاب القرية الذين أرسل الله إليهم الرسل فتطيروا بهم، فذكر الله عز وجل
من خبرهم. قال جل وعلا: واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم 2 فكذبوهما فعززنا ب3 فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولا يمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. شاهد من هذه الآيات هي الآية الأخيرة من قوله جل وعلا: قالوا طائركم معكم. فردت الرسل عليهم السلام على المكذبين من أهل القرية الذين اعتقدوا الطيرة بالمرسلين، ردوا عليهم بأن اعتقادهم هذا باطل، وأن الطائر إنما ينسب إلى الإنسان، وأن الطائر إنما ينسب إلى الإنسان من عمله واختياره، كما قال تعالى: قالوا طائركم معكم، أي ملازم لكم، أنتم الذين اخترتموه وعملتم العمل المنسوب إليكم، فضلال نسبتكم فساد عملكم لغيركم، ويزداد الأمر سوءا وفسادا وضلالا إذا نسب إلى من يدعوكم ويذكركم ويدلكم على الحق. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وكما تطير فرعون وملأه بموسى عليه السلام ومن معه، رحمك الله، كما في قوله تعالى: فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. فأبطل الله عز وجل في هذه الآية التطير، وأثبت أنه لا كما يزعمون أن الشر إذا وقع عليهم أي على فرعون وملئه كان بسبب موسى ومن معه، بل الأمر كله لله، وطائرهم عند الله العالم بأحوالهم والعالم بمن جاء بالحق من عنده ومن كان حقيقا بالهدى والصلاح، كما قال تعالى: وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الكافرون إنه لا يفلح الظالمون. ثم لم تزل هذه الطبيعة في الإنسان، طبيعة التطير، الطبيعة البشرية موجودة في الإنسان، حتى أرسل الله رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم في العرب، في قريش، الذين كانت أيضا عندهم التطير، فيتطيرون بالطير، السانحات والبوارح، ويتطيرون ببعض الأسماء وبعض الأحوال، حتى قال قائلهم شاعرهم متطيرا: ضعن الذين أو قال: ما تعيف اليوم في الطير الروح من غراب البين أو تيس برح. يعني كل هذا من التطير الذي عرف عن العرب، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فأبطل التطير وبين أن الطيرة شرك، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: الطيرة شرك، وقال: لا عدوى ولا طيرة. وقال صلى الله عليه وسلم: ليس منا من تطير أو تطير له. ولما كان هذا الأمر موجود كما قال
الراوي لما روى حديث الطيرة شرك قال وما منا إلا وفي نفسه، يعني يأتي في نفسه شيء من هذا، لكن الله يذهبه بالتوكل. وإذا وجد الإنسان في نفسه شيئا من هذا فقد أرشد النبي صلى الله عليه وسلم إلى علاجه ودفعه بالدعاء الموثور: اللهم لا خير إلا خيرك، ولا طير إلا طيرك، ولا إله غيرك. كذلك أو يقول: اللهم لا يأتي بالحسنات إلا أنت، ولا يدفع السيئات إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بك. وهذا الاستطراد سببه أن هذه اللفظة التي جاءت في هذه الآية قول الله عز وجل: وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. ما المقصود بها؟ هل هو الطائر هذا الذي فيه تطير؟ وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. فبعد النظر في الآيات وأقوال المفسرين تبين أن العرب اشتهر عندهم استعارة الطائر في العمل المنسوب للشخص. هذا أمر قد اشتهر وعرف في العرب، ولما كان هذا الأمر مستعارا ومعروفا جاء القرآن بلغة العرب بما جرت عليه ألسنتهم. فلفظ الطائر قد استعارته العرب في العمل المنسوب للشخص، لذلك جاء ذكره في هذه الآية: وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه، وليس المقصود به الطيرة. وقد ذكر السلف المفسرون في معنى الطائر هنا أقوالا: وكل إنسان ألزمناه طائره، ذكر فيها المفسرون من السلف، من سلف الأمة من الصحابة والتابعين أقوالا. فقد جاء عن ابن عباس رضي الله عنهما أبو مصعب مشكلة. فقد جاء عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: إن الطائر هنا العمل. الطائر في وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه أنه العمل. وهذا أيضا ذكر عن طائفة من المفسرين، ونصره الفراء من أهل العربية، قال: الطائر العمل، هذا الذي اشتهر عند العرب. والثاني أن الطائر، القول الثاني، الطائر هو الشقاوة والسعادة، حتى قال مجاهد: ما من مولود يولد إلا وفي عنقه ورقة مكتوب فيها شقي أو سعيد. وقال ابن قتيبة: والمعنى فيما أرى والله أعلم أن لكل امرئ حظا من الخير والشر قد قضاه الله تعالى عليه، فهو لازم عنقه. والعرب تقول في كل ما لزم الإنسان قد لزم عنقه، وهذا لك علي ولك في عنقي حتى أخرج منه. هذا اشتهر عند العرب. لماذا ذكر العنق هنا؟ لما اشتهر عند العرب من النسبة، نسبة الشيء اللازم إلى العنق. وقد قال بعض المفسرين إن العنق يا أبو محمد شاكم اليوم نومة، لذلك قال بعض المفسرين إن العنق هو أعلى ما يكون في الإنسان، وهو العضو الأوحد في حاله، فلذلك نسب إليه الأمر العنق.
وهذا كما ذكر ابن قتيبة أنه من كلام العرب أن الإنسان يقول لك في عنقي، أو هذا العنق يعني في معنى الالتزام بالشيء. قال ابن قتيبة: والعرب تقول في كل ما لزم الإنسان قد لزم عنقه، وهذا لك علي وفي عنقي حتى أخرج منه. وإنما قيل للحظ من الخير والشر طائر، لقول العرب: جرى له الطائر بكذا من الخير وجرى له الطائر بكذا من الشر، على طريق الفأل والطيرة. فخاطبهم الله تعالى بما يستعملونه، وأعلمهم أن ذلك الأمر الذي يجعلونه بالطائر هو الذي يلزمه أعناقهم. يعني أن الله عز وجل جعل هذا الأمر الذي عرفته العرب واصطلحت على تسميته الطائر، وهو اللازم مع الإنسان لا ينفك عنه، أنه هذا العمل الذي سوف يكون مع الإنسان ملازما له، وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. ولزوم العمل للعبد ومجازاة الله لعبيده بأعمالهم قد تكاثرت فيه الآيات، كقوله تعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وكقوله تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. وقوله تعالى: وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. وقوله تعالى: من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. وقوله تعالى: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. وقال تعالى: ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجزى به، إلى غير ذلك من الآيات التي بين الله عز وجل فيها لزوم العمل للإنسان وأنه يجازى بعمله. وقوله تعالى: ونخرج له كتابا يلقاه منشورا، يعني أن هذا العمل الذي عمله العبد في حياته في الدنيا قد أحصي عليه وكتب، ثم يوم القيامة تنشر هذه الكتب وتظهر، كما قال تعالى: ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحد. وقال تعالى: وإذا الصحف نشرت. وقال تعالى: وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. ايش معنى مستطر؟ يعني مكتوب، والزبر كتب، وكل صغير وكبير مستطر. وقد أورد الإمام الحافظ بن كثير رحمه الله عند تفسير هذه الآية وكل صغير وكبير مستطر حديثا رواه الإمام أحمد قال: حدثنا أبو عامر قال: حدثنا سعيد بن مسلم قال: سمعت عامر بن عبد الله عن الزبير قال: حدثني عوف ابن الحارث وهو ابن أخي عائشة لأمها عن عائشة رضي الله عنها أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال لها: يا عائشة إياك ومحقرات الذنوب، إياك ومحقرات الذنوب.
فإن لها من الله طالبا. إياك ومحقرات الذنوب فإن لها من الله طالبا. ورواه النسائي وابن ماجه من طريق سعيد بن مسلم المدني، ووثقه أحمد وابن معين وأبو حاتم وغيرهم. وقد رواه الحافظ بن عساكر في ترجمة سعيد بن مسلم هذا الذي جاء في السند، سعيد بن مسلم قال سعيد بن مسلم، ذكر ابن عساكر في ترجمته أنه قال: حدثت بهذا الحديث. حديث إيش؟ حديث إيش؟ يا عائشة إياك محقرات الذنوب. يقول: حدثت بهذا الحديث عامر بن هشام فقال لي: ويحك يا سعيد بن مسلم، لقد حدثني سليمان بن المغيرة أنه عمل ذنبا فاستصغره، فأتاه آت في منامه فقال له: لا تحقرن من الذنوب صغيرة، إن الصغير غدا يكون كبيرا، إن الصغير ولو تقادم عهده عند الإله مسطر تسطيرا، فازجر هواك عن البطالة لا تكن صعب القياد وشمرا تشميرا، إن المحب إذا أحب إلهه طار الفؤاد وألهم التفكير، فاسأل هدايتك الإله بنية فكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال آخر في شأن الذنوب ومحقراتها: خل الذنوب صغيرها وكبيرها فذاك التقى، واصنع كماش فوق أرض الشوك يحذر ما رأى، لا تحقرن صغيرة إن الجبال من الحصى. وقال القحطاني في نونيته رحمه الله: لا تحقرن من الذنوب صغارها فالقطر منه تدفق الخلجان. وضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم لمحقرات الذنوب مثلا كما في الحديث الذي رواه الإمام أحمد عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم ومحقرات الذنوب فإنهن يجتمعن على الرجل حتى يهلكنه، وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم ضرب لهن مثلا كمثل قوم نزلوا في فلاة فحضر صنيع القوم. ما هو صنيع القوم؟ أي الطعام. فحضر صنيع القوم فجعل الرجل، يعني يحتاجون من يطبخ، فجعل الرجل ينطلق فيجيء بالعود والرجل يجيء بالعود حتى جمعوا سوادا وأججوا نارا وأنضجوا ما قذفوا فيها، يعني من الأعواد الصغيرة أنضجوا الطعام. ثم إنه ينبغي لنا يا إخواني أن يحرص العبد على العمل الدائم، فإن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول: أحب العمل إلى الله أدومه وإن قل. فيعمل الإنسان في طاعة الله عز وجل ويدأب على ذلك، يستمر حتى إذا حال بينه وبين هذا العمل كبر أو مرض فإنه يكتب له، كما جاء في الحديث أنه يكتب الإنسان عمله إذا سافر أو مرض. وكما أيضا جاء في الحديث فيما رواه الإمام أحمد عن عقبة بن عامر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس من عمل يوم إلا وهو يختم عليه، فإذا مرض المؤمن، يعني كل يوم يعمل الإنسان يعمل مثلا يصلي الضحى، يقوم الليل، فإنه يختم له في كل يوم على عمله. هذا الكتاب الذي يلقاه منشورا يكتب فيه ويختم. فإذا مرض المؤمن قالت الملائكة: يا ربنا عبدك فلان قد حبسته، يعني بالمرض، فيقول الرب جل جلاله: اختموا له على مثل
ما كان على مثل عمله حتى يبرأ أو يموت. ولذلك الإنسان إذا كان يعمل في حال الشباب وحال النشاط فإنه يكتب له إذا ضعف وكبر ولم يستطع العمل. وقال معمر تلا الحسن البصري رحمه الله قول الله عز وجل عن اليمين والشمال قعيد، فقال يا ابن آدم بسطت لك صحيفتك ووكل بك ملكان كريمان أحدهما عن يمينك والآخر عن شمالك، فأما الذي عن يمينك فيحفظ حسناتك، وأما الذي عن يسارك أو شمالك فيحفظ سيئاتك، فاعمل ما شئت أقلل أو أكثر، حتى إذا مت طويت صحيفتك فجعلت في عنقك معك في قبرك حتى تخرج يوم القيامة كتابا تلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. قد عدل والله، يقول الحسن رحمه الله، قد عدل والله من جعلك حسيب نفسك. هذا من عدل الله ورحمته أن يجعلك أنت حسيب نفسك. قد عدل والله من جعلك حسيب نفسك. وروى الإمام ابن جرير رحمه الله عن أبي كريب قال حدثنا ابن علي عن الأعمش عن إبراهيم التيمي قال أدركت 70 من أصحاب عبد الله. منه عبد الله هذا؟ عبد الله بن مسعود رضي الله عنه يقول أدركت 70 من أصحاب عبد الله. كان عبد الله بن مسعود رضي الله عنه له أصحاب يعلمهم ويقوم على تعليمهم وتربيتهم، فيقول أدركت 70 من أصحاب عبد الله أصغرهم الحارث بن سويد، فسمعته يقرأ إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها إلى آخر السورة حتى بلغ فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. قال يعني فيبكي ويقول إن هذا إحصاء شديد، إن هذا إحصاء شديد. انظر كيف القلوب الصحيحة التي تتأثر بكتاب الله. كم نقرأ هذه السورة ونسمعها، نقرأها في صلاتنا، الأئمة يقرؤونها ونقرأها والناس يسمعونها، هل تأثرنا؟ فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. يقول إن هذا الإحصاء شديد، يقول الحارث بن سويد. وقد جاء أيضا في شهود العبد على نفسه أنه يشهد على نفسه الحديث الذي رواه مسلم وغيره عن أنس رضي الله عنه قال كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فضحك فقال هل تدرون مما أضحك؟ قلنا الله ورسوله أعلم. قال من مخاطبة العبد ربه يقول يا ربي ألم تجرني من الظلم؟ قال فيقول بلى. قال يقول بلى. قال فيقول فإني لا أجيز على نفسي إلا شاهدا مني، فيقول كفى بنفسك اليوم عليك شهيدا وبالكرام الكاتبين شهودا، فيختم على فيه ثم يقال لأركانه انطقي فتنطق بما عمله أو ثم تنطق بأعماله التي عملها، ثم يخلى بينه وبين الكلام. الله عز وجل قادر على كل شيء. الأعضاء هذه كلها تنطق كما أخبر الله عز وجل في كتابه اليوم تشهد ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. فهنا في هذا الحديث يقول ثم يقال لأركانه انطقي فتنطق بأعماله، ثم يخلى بينه وبين الكلام يتكلم بلسانه فيقول بعدا لكن وسحقا فعنكن كنت ناضل. وهذا الكتاب
الذي ذكره الله في آيات كثيرة من كتابه، ذكر الله سبحانه أنه يعطى المؤمن فيعطى الكتاب بيمينه، كما في قوله تعالى في سورة الحاقة: فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. هذا الكتاب يعطى أهل اليمين، وأهل الجنة يعطون كتبهم بأيمانهم، نسأل الله يجعلنا منهم. هذا أمر عظيم، كتاب فيفرح به المؤمن ويقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه. ثم يذكر الله عز وجل بعدها الآيات في شأن أهل النار فيقول سبحانه: نعوذ بالله من النار وأهلها. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه. ذهب الغنى وذهب السلطان، هلك عني سلطانيه. ثم يقال خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه، نسأل الله العافية. وقال تعالى أيضا في سورة الانشقاق في هذا المعنى: يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. يعني تكدح، الآن نحن نكدح إلى ربنا، الإنسان من يوم يولد وهو في كدح. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. لذلك قال بعض السلف: أيها الإنسان إن كدحك ضعيف، إن كدحك ضعيف فليكن في طاعة الله. مهما كدح الإنسان ومهما فعل ومهما فإن كدحه ضعيف، ما سيذهب ويزول. كل ما فعل في هذه الدنيا يذهب. عاد هل نرى من أحوالهم شيئا؟ ثمود كلهم ذهبوا وانتهت أمورهم كلها، ولولا أن الله عز وجل أبقى بعض أحوالهم للعبر والاعتبار، وإلا قرون قريبة ذهبت اندثرت ذهب كل ما فعلت في الدنيا. فيقول أحد السلف: يا أيها العبد إن كدحك ضعيف فليكن في طاعة الله. فإذا كدح الإنسان في الدنيا وكان همه الدنيا، هذا كدح ضعيف ليس في فائدة. لكن الكدح الصحيح الحقيقي والكدح الذي ينفع الإنسان هو الكدح في طاعة الله عز وجل، أن يكدح في طاعة مولاه عز وجل. فإذا كدح في طاعة مولاه فإن جزاءه: فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. فهو يعطى بيمينه ويفرح ويرجع فرحا مستبشرا بهذا الكتاب بأن الله عز وجل أحصى عمله وكتبه ولم يظلمه شيئا. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. يعطى بشماله من وراء ظهره حتى لا يكرم أبدا، ويكون في حالة من الضعة والخوف والانزعاج، فيدعو على نفسه بالثبور. فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. نسأل الله أن يجعلنا من أهل اليمين وممن يعطون كتبهم بأيمانهم. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. من اهتدى؟